هو الفلاحين تاع أدرار داروا الدورة عامين وهي في القصبة تاعها. كل الاكتفاء الذاتي في الذرة ممكن جدا، ممكن نصدر الذرة. اليوم راهم يديروا الذرة، لا انا اللي ما شراش عليه الذرة يخلصها غالي. منين يقولوا له يصير واحد علينا، يقولوا لا، وصلوها لنا البوقطب، بوقطب أدرار 1000 كيلومتر. إذا لا كان نوصل لك الذرة ما نديرهاش، خلاص نقلع صداع الراس هذا. تنتج الحبوب وتشتري اللحوم، تنتج الحبوب واللحوم وتشتري امور اخرى. لا مانيش غلط وما خانتنيش الذاكرة ان المعدل الوطني تاعنا تاع الانتاج تاع الحبوب في الهضاب، بالاخص في الهضاب، خنشله، الجلفه.